عندي licencié في ال sport، الله غالب ما لقيتش métier، راني جاي هنايا لعبت بوله لعبت ولقيت، الله غالب جيت هنايا الحمد لله. لعبت في مولودية وهران، ربي ما كتبش. كملت قرايتي، حوست خدمة ما كاش، حليت حانوت commerce ما كاش، جيت هنا راني غاية الحمد لله. اللي كنت نصوره في شهر راني نصوره في سيمانه 4 jours. الله اكبر، الله اكبر. لا خويا ماني نكذب عليك، اللي كنت نديه في شهر في البلاد راني نديه هنا في سيمانه، لا كوعات لا والو الحمد لله ماشي.